بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد رسول الله خاتم الأنبياء المرسلين. فقد الساحة الفنية الفنان الكبير اللي عطى الكثير في الأغنية العصرية المغربية، وكان يشرف الفن المغربي بالمغرب وبالخارج، الفنان الراحل محمد الغاوي. الفنان الراحل محمد الغاوي الأعمال ديالو الفنية اللي كتكلم عليه عطى الكثير في الساحة الفنية، الله يرحمه والله يرحم عدة فنانين اللي راحوا علينا، غادي يبقاو دائما في القلوب ديالنا وفي كل قلوب المغاربة. تعزية من الفنان والزجال محمد صاري رئيس منتدى الوطني أجيال المغرب للتنمية والثقافة والفن والرياضة، ونيابة عن زوجته الشريفة سعاد مزيان كنبغي نعزي الشقيق ديالو الأخ ديالو الفنان عبد العالي الغاوي وكل الأسرة الكبيرة والصغيرة ديال الفنان الراحل محمد الغاوي، ما عمرنا غنساو. الله يرحم الفنانين اللي راحوا علينا، إنا لله وإنا إليه راجعون.